الاشتراك في قناتي، قوموا بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ونروح مع بعض نروح نشوفوا المقادير وكيفية التحضير. السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتي من جديد في قناتي فاطمه كويزين. ان شاء الله تكونوا بخير. جاتكم اليوم فيديو جديد وكيفيه جديده ان شاء الله راح تنال اعجابكم. كان تحت طلب العديد من الاخوات. راح ندير لكم ان شاء الله اليوم كيفيه خفيفه وسهله واقتصاديه، فكره للعشاء او الغداء. فكره جد سهله واقتصاديه. نبداو بسم الله بالمكونات. عندي مجموعه من الخضر كما راكم تشوفوا. انا ديت شرائح من الكوسة كورجيت، قطعتها بهذا الشكل. ايضا شرائح من الفلفل الاخضر، وديت حبة بصلة ايضا قطعتها شرائح بهذا الطول شرائح، وايضا لوبيا خضراء، ايضا بطاطا. انا بطاطا كنت قليتها البارح فضلت لي، راح نديرها مش راح نرميها. ايضا نضيفوا كمية من البطاطا تقطعوها قطع كما عادي كما نقليوها، او ديروها على شكل دوائر كما، او على شكل هكذا. قطعوها نتوما واش بغيتو الشكل اللي بغيتو. انا هذا المكونات باش نقليهم راح نديروهم في الفرن ان شاء الله. راح ندير لهم خلطه ونديروهم في الفرن يطيبوا باش نقصوا كميه الدهون ويكون اكل صحي وبنين في نفس الوقت. بالنسبه للخضر انا قلت لكم عليها. بالنسبه للبهارات نحتاج كميه من الفلفل الاحمر حار او حلو لكم الاختيار، كميه فلفل اسود. بالنسبه لكميه البهارات على حسب كميه الخضر اللي درتي، على حسب افراد العائله. قليل من الكمون، قليل من البهارات المشكله راس الحانوت، قليل من المعدنوس او الدبشه ايضا اختياريه، تقدروا تعوضوها باعشاب منسمه اذا كان متوفر. وعندنا ايضا قليل من الثوم مجفف او تقدروا تستعملوا ثوم عادي، والقليل والملح على حساب الحاجه. ونحتاج كميه من زيت الزيتون. نضيف لها كل البهارات عاد اللي خلطتهم، راح نضيف لهم كميه مليحه من زيت الزيتون، حوالي ربع كاس زيت الزيتون. بهذا الشكل تحصلوا على هذا الخليط. انا الان راح نجيب الخضر تاعي، راح نسبق في الكورجيت، ندير لها كميه من البهارات هذو. حاول اني نخلطها مليح، ندخل مليح هذيك البهارات في الخضر. انا بيدي احسن. هاك بعد اللي دخلت مليح هذيك الصلصه مع الكورجيت، راح نجيب الان البلا تاعي اللي يدخل للفرن، وراح نسني الخضره تاعي هكذا بهذا الشكل. نفس الشيء بالنسبه لباقي المكونات الاخرى، خلط كلش مع بعض. نضيف كميه الصلصه المتبقيه، نمزج المكونات جيدا. نفس الشيء ايضا تستعملوه بالنسبه للبطاطا، كما قلت لكم عندي بطاطا متبقيه راح نديرها نفس الطريقه، ولا نديرها ايضا مع هنا في البلا بهذا الشكل. ندخلهم للفرن على درجه 180 درجه حتى يطيبوا لي يكونوا جاهزين ان شاء الله، ونرجعوا فيما بعد ان شاء الله. رجعت لكم بعد الخضره تاعنا راهي طابت صراحه، الرائحه تاعها راهي رائعه جدا. انا نجيب بلا يدخل للفرن نزيد فيه الخضر تاعي، راح نسبق ندير الكورجيت من تحت بهذا الشكل. بعد اللي درت الطبقه تاع الكورجيت راح نضيف رشه من الفرماج غرياع، رشه خفيفه فقط. كما تقدروا تستغنوا عليها، تستغنوا على هذه الخطوه، ما ديروش فرماج. تقدروا تستعملوا اي فرماج متوفر في المنزل. على رشه خفيفه بهذا الشكل. نضيف الخضر الاخرى، بهذا الشكل.
نضيف طبقة أخرى من الفرماج. اضفت البطاطا اللي قلت لكم سخنتها وتشوفوني درتها من الفوق، ثم اضفت 3 حبات بيض، درت لهم قليل من الفلفل الاسود والقليل من الملح، ورشيت درت رشه من 3 بيضات منيكم، درت رشه من اكليل الجبل. كما نعرفوا اكليل الجبل صحي، كما تقدروا تضيفوا اعشاب منسمه اخرى او ديروا دبشه او نعناع او شيء متوفر. فوالا هذه هي. كما تقدروا تستغنوا على البيض وديروا فرماج، لكم الاختيار فقط افكار. انا بعد اللي حطيت البيض كما راكم تشوفوا من فوق، راح نرجعه للفرن على درجه 180 درجه، فقط يذوب لي هذاك الفرماج يتماسك لي قليل البيض، وتكون الحشو وتكون العشاء تاعنا او الغداء جاهز ان شاء الله. فوالا هاي لكم الاكله تاعنا راهي واجده بعد اللي اضفناها درناها في الفرن. البيض لكم راه نشف.